سخنة نار الأكلة، هلأ نزلت من على الغاز. اليوم أكلتنا هاي بيقولوا لها سماقية، بس هيدي من كتر ما حطيت لها لحمة قام دابت اللحمة ما ضل. بسم الله الرحمن الرحيم، رح دوق وأعطيكم الرأي كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. سخنة. طيبة، ما بقى بسترجي بقول مي طيبة. طيبة. سخنة نار. حبايب القلب، بتشكركم كتير على التعليقات الحلوة اللي مثل حكايتكم. الله يبارك فيكم ويكرمكم لكل شخص عم يتابعنا، وكل شخص حط لنا اعجاب، وكل شخص عملنا اضافي وشارك المقطع. الله يبارك فيكم جميع، وشكرا كتير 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 على التعليقات الحلوة اللي مثل حكايتكم. الله يبارك فيكم ودعمونا حتى نحسن نستمر. السلام عليكم.